بتوت مال اطفال عليه عرض خاص، الصياغة مالته كلش حلو، يجي ثلاث احجام، حجم حديثي الولادة، الاطفال استوهم جاي للدنيا، هذا استوى جاي للدنيا الطفل، وهذا مال عمر سنة وسنة ونص، وعندي العمر سنتين وسنتين ونص هماتين. الصياغة مالته كلش حلو وبسعر كلش مناسب وبي رسومات اللولوكاتي. هذا العمر مال سنتين، سنتين ونص او سنة ونص، وحسب حجم ايديها، كانت سمينه او كانت ضعيفة. هذا مال حديثي الولادة، الطفل استوى جاي للدنيا. طبعا يجي اربع قطع، انا ما ابيع قطع، اكو عالم يجون يردون قطعه وقطعتين، هذول يجي اربع قطع، ما اقدر ابيع قطع، هو ال set مالته اربع قطع، اذا ابيع قطع راح ينامون عليه القطعة والقطعتين الباقيات. هذا حديثي الولادة، الطفل يستوى جاي للدنيا، الطفلة الام تريد تدلعها، واذا كانت بنوته حلوة و cute تلبسها هيك بتوت لولوكاتي، الصياغة مالته كلش حلو، شوف الشغل مالته، شوف البطن مالته كله صب. هذا مال حديثي الولادة، الطفل يستوى جاي للدنيا. هذا الثاني كله مال عمر سنه، سنة ونص، وحسب ايديها، كانت ضعيفه، كانت سمينه. الصياغة مالته كلش حلو، شوفوا الحجم مالته والبطن مالته، نسخه من عنده همتين على طول البيت كله لولوكاتي، لولوكاتي وساده، لولوكاتي وساده. وهذا الحجم مال عمر سنه، سنة ونص او سنتين، حسب حجم ايديها الطفلة، كانت سمينه وكانت ضعيفة. يجينا ثلاث احجام. طفل مالتكم يا حجم ادز لكم يا البتوت، ما عجبكم ترجعوه ويا المندوب، ماكو مشكله، توصيل بباب البيت. كنتي بغداد محافظات للحجز تقدرين تراسليني على الواتساب، رقمي موجود، او تقدرين تراسليني على الانستغرام، اسم الانستغرام مالتي موجود، او تقدرين تراسليني على التيك توك هماتين. متوفرات عندي بالزعفرانيه بسوق الهواء عند هشام وبسعر كلش مناسب.